السلام عليكم، معكم محمد من قناة محمد جودمان. رجعت لكم فيديو جديد. ان شاء الله في هذا الفيديو غيكون مهم بزاف، حيت غنشرح فيه واحد الحاجة اللي دابا اللي طالعه ترند، دابا كلشي تيدوي عليها، هي ال AI content creator. المهم ان شاء الله راه انا غنبدا هاد المحتوى، انا باقي ما بديتوش ولكن انا غنبدا، ولكن انا قلبت لهاد ال domaine، فهمتي، وعارف فاهم هادشي يعني. المهم انا غنشرح لكم هادشي اللي فاهم، وانتم ملي تبداو راه خاصك تستغلوه، حيتاش المهم دابا طالع ترند، ومن بعد من القدام، فهمتي، غيتلاح لي بان بزاف، غيولي عليه الاحتكار، وانتم عارفين شي حاجة ولات عليها الاحتكار شنو تيوقع، راه كلشي تيولي عايق بهداك ال AI ديالك. المهم حنا نشرحو، نبداو الشرح ديالنا. حنا اصلا الهدف ديالنا، فهمتي، نبداو من zéro شوية، نقدروا ندخلو 1000 دولار في الشهر، يعني راه ماشي صعيبه، غير حنا ما نحكروش راسنا. المهم حنا منشرحوش هادشي، يعني راه حيتاش في الاول حنا غنبداو غير ب 0 دولار. المهم حنا غنعطيو واحد 3 ديال 6 شهور غير باش نبداو هاد ال compte، عاد نتسناو الدخل، حنا غير مبتدئين، واش فهمتوا ولا لا؟ المهم حنا نبداو المقدمة ديال الفيديو. شنو هي هاد ال AI content؟ شنو هو هاد ال AI content؟ هو ايه niche في يوتيوب او ال social media. المهم ممكن يكون هو دابا ولا ك niche، يعني كتلقى داك ال AI model ديالك وصافي، وكتولي تقاد بها فيديوهات. المهم كتولي تقاد بها فيديوهات وداكشي. المهم في الاول حاجة راه تجينيري l'image الاولى ديال الشخصية ديالك، عاد من بعد فاش كتجينيري، المهم اي فيديو خاصك تجينيري داك l'image، تجينيريها على حسب الفيديو اللي غتقاد، عاد من بعد غدوز المرحلة ديال تقاد الفيديو. المهم كتقاد في الاول تصويره، عاد ثاني كتقاد الفيديو. المهم راه باينة. ان شاء الله من القدام راه غادي غنديرو شي حاجة تطبيقية وغنشرحو هادشي كامل. المهم الصوت هو ضروري باش داك الشخصية دوي. الا كنتي انت ما كتقدرش تهضر فيديو ولا شي حاجه، المهم راه كاين AI تيقدروا يهضروا. المهم هادشي كامل تيكون بلا ما تبين وجهك، راه هذا هو الحاجة الزوينه، يعني الا كنتي ما كتقدرش تبين وجهك راه ولات احسن حاجة هي ال AI content. دابا تيخدموا channel video AI generative niche freelance motivated technology. المهم هنا قال لك شنو تقدر دير بيه. تقدر دير يوتيوب channel، فهمتي، دير يوتيوب channel وبال AI ديالك، وتقدر تشرح شي مواضيع سياسية ولا الكورة ولا اي حاجة. المهم وتقدر، المهم راه واحد ال plan زوين بزاف، يعني تقدر تلعب في اليوتيوب ودير page انستغرام وتيك توك وتبقى تلح تما. المهم reels، المهم الا كنتي داير AI girl شي حاجة الهربة وحق الله. المهم انا من القدام الى عجبكم هاد ال plan ديال AI girl نقول، المهم شي واحد كان واخا يتفرج غير فيديو، هاد الفيديو هذا يتفرج فيه واحد ويقول لي راه مهتم باش نشرح هاد AI girl. المهم حيت بزاف ولا تيدوي عليها دابا بنادم بزاف، نقول لي في commentaire ندير عليها فيديو جاي ان شاء الله. المهم فاش كتقاد داك ال AI ديالك راه كتقدر تبيع شي product، يعني ال product كاع يقدر يكون product كيفاش تقاد AI ديالك، خاصة الا كان شي ناس ب l'anglais وداكشي. المهم راه كتستهدف الناس ديال USA وكذا، راه تيبغيو هادشي، تيشريوه بزاف من الانترنت، عكس حنا المغاربة والعرب ما تنشريوش، ما عندناش ديك الثقافة ديال نشري ولا نخسرو فلوس بال compte bancaire. خاصنا شي حاجة، المهم شي حاجة ملموسة هنايا، فهمتي. ال voice clone. المهم هذا plan زوين، يعني الا بغيتي تستخدم هاد ال voice clone، كاين شي وحدين تيديرو غير شي تصويرة وتكتبوا شي موضوع. المهم ChatGPT، راه ChatGPT ولا Claude، انا دابا نستخدم Claude، هذا اللي تيبان لكم فيه هاد ال PDF اصلا Claude هو اللي مقاد ليا ال PDF، داكشي علاش انا تنصح بزاف على ال Claude. المهم تجي هنا ال Claude كتقول ليه، تقول ليه كتب لي شي قصة، صافي تكتب لك القصة. كاين ممكن واحد ال AI تيبدل النص لصوت، المهم تنبارطاجي معاكم تا هو ان شاء الله تيبدل. المهم. من الكتابة تيبدل عليك الصوت وصافي، تتعدل عليه شوية بالمونتاج وكذا، وانت ناضي، انت الفيديو انت عندك فيديو تتبوستيه، فهمتي؟ تبوستي في يوتيوب، تقدر تكاد فيديو انت 5 دقائق، 10 دقائق بسهوله. دابا راه ولا داكشي easy، وحق الله راه بنادم ما باش. المهم هذا هو بعض شي حاجة اللي free. المهم ChatGPT و Claude راه free، يعني هو اللي كتقدم script، ال caption، ال idea، المهم اي حاجه، اي حاجة باش تبدا ال page ديالك راه ChatGPT و Claude. شوف، ننصحكم ب Claude. عيقت عليكم بهاد Claude، ولكن Claude خويا نبقى نطبل فيه انا حتى الصباح. Claude احسن واحد. هاد ElevenLabs هذا ديال AI voice هذا واعر. المهم هو في الاول راه free، تخدم free، كاين اللي free، ولكن من بعد يقول لك سميتو، ولكن فاش يسالك سميتو كتب جيميل اخر. المهم راه كاين داك القوالب. هاد Leonardo AI ما تنصحش بيه حيتاش خاصك فلوس. كاين Gemini، كاين بزاف. هذا تقدو به الفيديو تا ما ننصحكش به، حيتاش كاين واحد اخرين، كاين البديل، كاين Grok، كاين هذيك الصورة، كاين، المهم كاين البديل. انا Canva باش design شي تصاور، شي post اللي باش partager المهم في انستا ولا داكشي، Canva مزيان. و CapCut ديال الفيديوهات، ضروري خاصك مونتاج تعدل شويه. الا كان عندك مع Adobe وداكشي راك ناضي، فهمتي؟ المهم علينا. هاد buffer later ما هادي ما عرفتش الصراحه، ما نكذبش عليكم ما عرفتهاش. المهم حنا ندوزو المهم شهر بشهر. المهم انت دابا نبداو ال setup ديالنا. المهم الشهر الاول خاصك شنو غدير؟ الشهر الاول اول حاجة انا تنصح المهم تبدا ال niche ديالك. المهم تختار ال niche، ماشي تبدا. المهم اول حاجة هي خاصك تختار. المهم عندك كاين finance، كاين ال motivation، المهم AI tools. المهم انت في الاول غتكون جينيريتي داك الشخصية ديالك، انت بغيتيها بنت ولا ولد، جينيريتيها بحال ما قاديتي لها التصويره وداك الشيء. شنو غدير؟ غتختار ال niche، ولا تقدر ديرهم كاملين، فهمتي؟ دير صفحة متنوعه. المهم دير صفحة متنوعه، كل مرة تلع فيديو تيصدق لك داك الفيديو اللي يصدق لك، بقى تقاد عليه بزاف الفيديوهات. قال لك دير compétition بال Social Blade. المهم هادو ديال هاد فايد IQ ولا ما نعرف. المهم هادي كتعطيك داك ال niche اللي طالعين بزاف في يوتيوب وداك في محركات البحث، ان شنو تكتب في محرك البحث تيطلع لك تماك. وقال لك انا ما نصاوب ربعة فيديو خزنهم. المهم غتقد تقدم انت ربعة الفيديوهات لثمانية وخلي لا تنشوف. انت غير partager اخويا، فهمتي؟ في البداية غير partager، ما كاين لا خزن لا شي حاجة، انت يلاه بادي partager اصاحبي. هاد دار template. المهم هادشي ديال الخاص بديال اللعيبة، هادشي ما انت يلاه بادي، شوف ما طرف الهم هادشي. المهم قال لك انت يلاه بادي، المهم انت يلاه بادي خاصك تبيبليشي جوج فيديو في الصومال. اخويا شوف، انت يلاه بادي partager فيديو في النهار، فيديو في النهار، سبعة الفيديوهات في السيمانة، ما خاسر والو اصاحبي، انت يلاه بادي، واش فهمتي؟ المهم هادشي ديال الطاعة، هادشي المهم راه Claude راه يعطيك هادشي كامل. هنا دابا بحال عندك شي فيديو طويل، اش غدير؟ غتقسم منه، قسم منه الشورت، غتبقى تبارطاجيهم في تيك توك، دير page تيك توك، انستغرام وفيسبوك حتى هو. المهم تبقى تبارطاجي 8 شورت. المهم تقدر خاصك يكون عندك تيك توك بيطا. المهم غتبقى انت تيك توك بيطا وغتبدا تخلص من داك الفيديو اللي كتلوح، وتما غتولي ناضي اصاحبي، غتولي انت وليتي شخصية في، وليتي بحال مستر بيست، بحال داكشي. المهم انت وليتي تبارطاجي في اليوتيوب اصاحبي، هادشي راه يولي يدخل عليك فلوس، فهمتي؟ من القدام ان شاء الله. هادشي داير لي dérangement. المهم حنا نشرحوه صافي، المهم داكشي نبارطاجيو معاكم صافي. المهم قال لك هنايا باش كتولي تخلص من يوتيوب. خاصك. خاصك تحقق هاد الشروط، خاصك 500 متابع و 3000، المهم 3000 ساعة ديال المشاهدات. صافي، هادي هي باش تتحقق الشروط ديال اليوتيوب، اللي انا براسي باقي محققتهم. وكنت درت شي content بال AI، والله يا خويا كنا راني حققت هاد الشروط هادي. قال لك بدل affiliate. اخويا نشوف انت بادي، يلا بادي، طلع ال page، عاد من بعد لينكيها بامازون ولا ال affiliate. هادشي المهم حنا هادشي خربقو هنا كلاس. حنا يلا بادي، خص ما يعطيناش هادشي. ها انت قال لك في الاسنس الا كان عندك 1000 subscribe وربعة سوايع ديال المشاهدات، 4000 مشاهدة، تقدر تخلص عليها 1000 دولار، 100 دولار، 300 في الشهر. راه شي حاجة اللي ناضي وحق الله. وزائد لا خدمتي عاوتاني شي affiliate link وبدا بنادم تيدخل منه، المهم تقدر تدخل منه داك 200 على حسب بنادم دخل ولا لا. عاوتاني كان عندك شي brand، شي book، فهمتي، شي حاجة بتبيعها، راه تقدر تاني عاوتاني تزيد الارباح ديالك. عط الله ميدار، والله تعط الله ميدار. وتقدر المهم في الشهر ديالك هادشي تدخل منه شي، تدخل 1000 دولار في الشهر ديالك، والله تدخل. خاصك غير تكون ناضي وتكون فهمتي تدمر تخدم. ما فيش marketing. المهم هنا نجمع لينا داكشي، قلنا انت بحال درتي digital product بالفيديوهات وداكشي، راه بشوية بشوية تتولي تدخل داك 1000 دولار ديالك، فهمتي. اخويا شوف هادشي ما تقراش هادشي، انت يلاه بادي، 3 الفيديوهات في النهار، 3 فيديوهات في النهار راك كاين. تبدا بال niche اللي ما عجبكش كتلقى باش تعيا، دير كل حاجة وحدك، خدم بال AI باش يعاون باش تقلو. اخويا انا خربق لينا هادشي. المهم الدراري شوفوا نتوما راه فهمتوا المغزى من الفيديو. المهم الا بغيتو نبداو نطبقوا من السيمانه، المهم من الفيديو الجاي غير لي في ال commentaire، ان شاء الله راه نقاد لكم شي AI مفرقع ونبداو شي channel من ال zéro تشوفوها بعينيكم. واللي بيبدا معنا في هذه الرحلة مرحبا، راه يتواصل معايا ان شاء الله نبدا انا وياه، فهمتي. المهم كلاود تيقول لكم الكلمة الاخرى هي 1000 دولار في الشهر ماشي حلم، ماشي حلم، راه شي حاجة يعني راه اش تقدر توصل لها. خاصك غير الخدمة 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 وتكون ناضي وان شاء الله راك توصل ليها. المهم شوف واحد الكلمة قال لكم في الاخر، قال لك بدا دابا ماشي تسنى حتى الغد، بدا صاحبي. شوف نوض قلب، لا ما عجبك الشرح ديالي، المهم انا بعدا وصلت لك هاد الفكرة ديال هاد ال domaine هذا، وصلت لك الفكرة ديال هاد ال domaine هذا، وانت سير قلب مزيان اصاحبي. شوف قلب مزيان، راه حتى انا بحالكم وحق الله انا تنضل نقلب في الانترنت وكذا. خويا انا بعدا على الاقل بعدا دخلت شوية، فهمتي، وباقي تنقلب اصاحبي. دابا اني راه باقي تنقلب، وان شاء الله غنبدا هاد ال AI content، والا بغيتي نبداو كاملين مرحبا. والمهم ان شاء الله نتلاقاو في فيديو جديد. وهاد القناة راه تنشرح فيها المهم اي حاجة بلا ما تنبقى نعدل في الفيديوهات بلا والو، فهمتي، اي حاجة تنعرفها تنبارطاجيها معاكم، وما تنحملش اخويا شي واحد يحتكر شي مجال، واش فهمتي ولا لا. الا ما كنتي تبارطاجي مع خوك المسلم وخوك المغربي راك اخويا ما نعرفش فين غادي معاك هادشي. راه حنا شحال غادي نعيشو، راه ما غاتعيش بزاف، راه نهار تموت شنو غادي يبقى لك؟ راه ما يبقى لك والو. والله ما يبقى لك حاجة، حق الله. المهم هذه هي اخر كلام، وان شاء الله نتلاقاو في فيديو جديد. واللي شافت الفيديو بغى يدير متابعه يديرها، ما بغاش ماشي مشكل. وان شاء الله اللي يهمو هادشي راه يكتبنا في ال commentaire باش ان شاء الله نكملوا في هادشي اللي تنديرو.